السلام عليكم. Wireless charge وصلني اليوم من علي اكسبريس بلا ديوانه. اليوم غادي نحلوه وغادي نشاركه معكم، نشوف واش كيشارجي الايفون ولا لا. خليكم مع الفيديو. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف. معاه cable wireless charge، ال output ديالو 7.5 واط، وفيه 10 واط، وفيه 5 واط. كيقولوا fast charge. دابا غادي نتيستي وغادي نشوفوا واش فعلا هو fast ولا طالقين علينا. دابا ساعة الحقيقة، نشوفوا واش غادي يدوز. It's okay، مزيان. دابا مزيان مزيان، excellent. هذا تقديته من العروض ديال شويس، غتلقاو ال lien لتحت. التوفيق للجميع. وحتى انت الا بغيتي يوصلوك منتجات بلا ديوانه، ما عليك الا تدخل لل groupe تيليجرام اللي غتلقاه في الوصف.